طبعا ببص لقيتها جايبه لي الشنطه الشيك دي وتحفه جدا. ابص جوه الاقي ايه؟ اكياس سودا. يعني ايه يا جماعه؟ هو حد يبعت لحد هديه في اكياس سودا؟ انا يعني مش عارفه بصراحه، حد يبعت بذمتكم لحد هديه في شنط سودا كده؟ ما اتكلمتش. طيب هفتح بقى الهديه كده ونشوف كده فيها ايه. يعني مش طب ابعتي طقم كوبايات. طيب بص كده، ايه يا حاجه مكفينا في ايه؟ كام شنطه؟ ايه كل ده؟ ده ايه ده بقى؟ يا اختي لا تعليق. لا دي الهديه دي عايزه حاجه تانية. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا غاليين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. عايزه اقول لكم، صاحبتي كلمتني قالت لي انا جايبه لك هديه. قلت لها طيب ماشي، يعني كل سنه وانت طيبه يا ستي. قلت لها بمناسبه ايه؟ قالت لي بمناسبه عيد الام. قلت لها طب تمام. فرحت بقى، قلت بقى جايبه لي هديه. قلت بقى ايه هديه بقى وعيد الام وكده كده بقى. قلت ايه اكيد بقى هتجيب لي مثلا ايه؟ خلاط، كبه، مثلا جلابيه، هتجيب لي مثلا ملايه سرير، الحاجات اللي هي متعارف عليها كده في عيد الام. المهم ايه، لقيتها ايه؟ قالت لي خلاص انا هبعت لك الهديه وتشوفيها وردي عليا حلوه ولا وحشه. طبعا ببص لقيتها جايبه لي الشنطه الشيك دي تحفه جدا. ابص جوه الاقي ايه؟ اكياس سودا. يعني ايه يا جماعه؟ هو حد يبعت لحد هديه في اكياس سودا؟ خليكم بس شاهدين، عشان انا يعني الفيديو ده عايزاه يوصل ويتشير لاكبر عدد ممكن عشان اشهدكم عليها. طيب انا يعني مش عارفه بصراحه، حد يبعت بذمتكم لحد هديه في شنط سودا كده؟ ما اتكلمتش. طيب هفتح بقى الهديه كده ونشوف كده فيها ايه. يعني مش طب ابعتي طقم كوبايات. طيب بص كده، ايه يا حاجه مكفينا في ايه؟ كام شنطه؟ انا بس بشاهد الناس عليكي، خلي بالك. ها ايه في ايه كل ده؟ ده ايه ده بقى؟ يا اختي لا تعليق. لا دي الهديه دي عايزه حاجه تانية. هروح اجيب بقى حاجات كده، عشان كده مش هينفع الهديه دي نفتحها سوا. صدمتيني صدمتيني. انا مش عارفه الهدايا اللي بيتفرش لها مفارش دي، مش عارفه بصراحه. يعني مش عارفه اقول ايه. بصوا، هي جت على الوتر الحساس. بصوا الهديه، الله يسامحك يا شيخ. بص يا الله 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 على الجمال. طب انا ما عنديش جوانتيات، طب اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ شفتوا الهديه؟ اتفضلوا اتفضلوا على الهديه اللي هي بعتها لي. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. بصوا ايه ده؟ دي هديه دي هديه دي هديه دي تحفه تحفه فنيه مش هديه. نشوف بس الشنطه الثانيه ايه برضه عشان ايه. ياه النبي انت قمر، النبي انت عسل. دي بعت كل يعني الكماليات بتاعت الجريمه كلها. يا نهار ابيض. بعت خيار وليمون وده بصل اخضر. عارفه ان انا بحب البصل الاخضر. حبايبي بقى بتوع على جنب بقى دلوقتي، عشان في معركه هتحصل دلوقتي. احلى عيد ام. مش عارفه ايه ده؟ ايه ده احلى عيد ام. مش عارفه اقول لك ايه بصراحه يعني. وده بيتنضف ده ولا بيتاكل كده بقشره وبراسه بقى؟ انا عايزه اقول لكم هي اللي بتعمله. الله بجد تسلم ايديكي يا حبيبه قلبي، ايديكي يا قلبي، ربنا يخليكي ليا. هجيب سكينه بقى عشان اقشر ولا اكله كده. ننضف بقى كده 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 على طول على طول على طول، عشان افتحه بقى واوريكم الجمال والحلاوه من جوه اهو. طبعا ايه يعني، مش عارفه اقول ايه، مش عارفه، لساني عجز والله. تعالوا بقى كده، انا هفتح على طول واسمي بقى بسم الله وافتح كده، عشان ايه انا يعني بجد مش قادره استحمل. طبعا كلكم مش قادرين تستحملوا انا عارفه. تعالوا كلوا. يا نهار ابيض ايه الجمال ده؟ ايه السمنه دي؟ ايه السمنه دي؟ ايه لا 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 لا، الموضوع كبير يا جماعه، موضوع كبير. وانا يعني عارفين بقى لي كتير قوي ما اكلتش فسيخ بجد، ما باكلش فسيخ الا معاها. بس انت كده ضحكتي عليا صح؟ يعني في الاكله دي احنا بناكلها سوا كده، مش هناكلها سوا. بصوا السمنه، ايه ده السمنه دي؟ ايه ده؟ ايه القمر ده؟ ده كده كده من غير بقى جوانتي ولا حاجه، بايدك كده على طول وتعملي كده وتطلعي الزبده دي. بصوا بصوا الزبده. اقفلوا الفيديو، اقفلوا انتوا الفيديو، انا مش قادره. ده من حظي الحلو كمان ان سما مش موجوده. يعني سما كانت موجوده كان زمانها واقفه قبليه هي اللي بتاكل. لا الموضوع كبير. بصوا انا من رايي ناكل كده، ولا بخلي بقى ولا بليمون ولا باي حاجه. يعني ليه تعملي فيا كده؟ ليه تعملي فيا كده؟ ادعي عليكي بايه؟ روحي يا شيخه، تعالي بسرعه، الله يبارك لك يا شيخه، روحي. ايه ده؟ اعمل ايه انا؟ يعني اعمل ايه؟
ليه كده؟ ليه؟ ده منظر، ده منظر. مش عارفه اقول ايه، مش عارفه اقول. انتوا شوفوا مش عارفه. بصوا زبده، زبده يا اخواتي، زبده. مش عارفه اطلع انا ايه ولا ايه ولا ايه. بصوا اطلع ايه ولا ايه، مش عارفه. قلبي الصغير فعلا لا يتحمل. خلاص انا يعني بضعف قوي قوي. اكله الضعف دي اكله بتخلي الواحد كده يبقى في عالم تاني بصراحه. لا وجايباها في وقت كمان بقى قبل رمضان، عشان ايه؟ الجريمه تكمل يعني، عشان واحد يصوم كده وهو منشكح كده. بصوا انا بخليها بقى. بصوا هو الجلد ده المفروض يعني هيمصمصوه برضو، هنمصمصه، مش هسيبه كده يعني. بس الجلد ده اصلا خلاص، بصوا اتمسحت خلاص اهي، بس برضو هحطه كده عشان يتمصمص شويه. اكمل ما هي خربانه خربانه. بعت جبت رنجايتين، يلا بالمره كده، بالمره عشان ناكل بقى وتبقى اكله كده ايه. كل سنه وانتم طيبين قبل رمضان وقبل شم النسيم كمان. بصوا الرنجه برضو فظيعه بقى، عشان انا عندي فريق بيحب الرنجه وفريق بيحب الفسيخ، فطبعا لازم اعمل لهم ده وده عشان ما يزعلوش. بصوا الرنجه. لا بس ده البرنس ده برضه. الرنجة ليها اسلوبها واصولها، والفسيخ ليه احترامه وتبجيله وتأهيله يعني، عشان تبقوا فاهمين. مش عارفه حولتنا على مدرسه لغه عربيه يعني، مع احترامي للمدرسين. لا لا برضه الرنج ليه الفسيخ ليه هيبته برضه وشمخته. الرنجة موجوده في كل الاوقات وفي كل المناسبات يعني. الرنجة موجوده، الفسيخ ليه كده طله طله. نجم نجم في سماء المملحات. قطعت بقى شويه بصل وخيار يعني، لازم يعني اهم من الشغل ظبط الشغل، وطماطم وفلفل رومي اهو. بصوا قمر، وشويه بقى ليمون كده، ليموناتو هنقطعه ايه او هنعصره على ايه، على الفسيخاتو. يلا ده انا بقول شعر. بسم الله. يا سلام. المشكله بقى عندي سما ما بتحبش الطحينه. في ناس بقى بتحب الطحينه، حطوا بقى طحينه كده وظبطوا بقى الدنيا، بس انا للاسف سما ما بتحبش الطحينه، بتموت فيه بس ما بتحبش الطحينه. يلا بقى نحط كده الرنجة، هتفرح قوي. دي هي عايزه اقول لكم نايمه اساسا، فلما هتقوم هتتبسط قوي معانا النهارده. نحط بقى شويه ليموناته كده على الرنجه. والله العظيم 3 الاكله دي ناقصاكم فعلا. كان نفسي تبقوا معايا وتشموا وتدوقوا وكل حاجه. الناس اللي تقولك بقى ميكروبات وسمك ميت والحاجات دي الليمون نازل كده فرحان، بيزقطط كده، بيزغرط ان هو نازل على الفسيخ. بصوا عظمه. شويه بقى زيت، الزيت غالي بس ما يغلاش على الفسيخ. هنحط شويه صغيرين رغيف عيش كده بالهنا والشفا يعني. هو يعني بصوا عايزين الفرنه كلها يا جماعه، الاكله دي بتخلي الواحد ياكل بالعيش كله. طبعا انت مستنيه رايي، شوفي الفيديو. انا مش هتصل بيكي، خلي ضميرك يأنبك وتفتكري ان الفسيخ طبعا وحش. لما تشوفي الفيديو هتعرفوا، وهتعرفي ان الفسيخ رهيب والله رهيب. بألف هنا وشفا. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير. كنت معاكم مي امين، واستنوني في فيديوهات تانية جايه كتير.